يا الله، السلام عليكم شباب. وصول وجبة بلابل هملاية باكستاني للتكاثر، طيور وحشية شباب مال التكاثر، وإن شاء الله الموسم قريب. سعر التك 30، الزوج 55. سعر التك 30، الزوج 55. ووصل عندي بلبل fighter هم نفس الشي، سعر التك 30، الزوج 55. مكاني بغداد، الحسينية مال راشدية شباب. الرقم مالتي راح اخليكم اياه بالوصف، اضافة للرقم مالتي موجودة روابط مال قنواتي الاولى والثانية، مال طيور، مال بيع الحيوانات، مال بلابل، معلومات على الطيور. ان شاء الله اللي يحب يشترك بيهن يتشرف بيه. هاي الطيور قدامكم، صحتهن خير من الله.